Bonne année في المغرب. Bonne année هو ما يقوليش bonne année عيبيه. لا حول ولا قوة الا بالله، هذا راه ماشي bonne année، هذا راه فيزا الجيور. طلعني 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 غادي نقفل. هو البيت ليه هو. الاحتفالات راس العام او ال bonne année في المغرب كان عندها واحد الطابع نخبوي ومقتصره غير على واحد الشريحة ديال الناس، ودابا ولات على جميع الطبقات الاجتماعية، من دوك اللي دايرين السهرات في الفيلات مع مشروبات الطاقية لهداك اللي كيقول العشير ونتشاركوا في قرعه ونهبطوا للغويبه ولا نهبطوا للبحر. بين قوسين واحد فيهم غتلقاه لا غد ليه في السبيطار شاد راسو. اما العائلات المتوسطة فكيكتفيو غير يشريو شي حلوة وطالقين السهرة في دوزيم، ما كيهمهم واش حرام ولا حلال.